يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رسول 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 يا وفي العهد والتمام وحميد السعي والشيام آمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمنا خاتم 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 والفقير المحض معترف منه بالإفلاس والعدم رحيم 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 غير أن الفضل مرتقب من عظيم الفضل والكرم كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 نبي
Wasalatullahi khaliqina tataghasha sayyidal umami Mustafa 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 Ahmad al-Mukhtari Sayyidina Adad al-awraqi wa-diyami Kamilun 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 Ya wajihatini wal karami wa halifal ilmi wal hikami Nabiyyun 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 Nabi sallallahu alaihi wasallam